نهضر معكم لا شومبر كلشي. لا فام دو ميناج جات عندي باسكو غادي نخمم فريمون الدار كامله، ديك التخميره الكبيره، الشراجم، البلاكارات غيهبطوا، المهم كلشي فريمون غادي يتمسحوا كلشي. و فوالا جو فولي بارطاجي معكم هاد النهار هذا. راكم عارفين واخا كتكون لا فام دو ميناج ضروري يدك نتيا ما كتحيدش، و سورتو بحال دابا هادشي ديال المكياج ديالي ولا حوايجي ولا هذا سو سون دي تروك اللي ضروري خصني انا نقادهم، ما يمكنش يقادهم ليا شي حد باسكو خصني نعرف الحاجه فين حطيتها الا بغيت نمشي ليها. وبزاف ديال الحوايج المهم فريمون كلشي مرون روينه هاد النهار هذا. هادي دابا جوج ديال العشيه غتكون اون جورني ديال الميناج ديال لو كرون ميناج ان شاء الله. دونك خليكم معايا. الوغ اول حاجه بديت بها هي المكياج ديالي. هادشي اللي هنايا راني مسحته، دونك غادي نخوي هادشي كامل. كنمسح بهاد الزويف هذا يلاه جبدتو فازك فسكتو شي شويه، وكنعاود باسويتو باش هذاك المكياج كامل راكم عارفين طلسه فون دو تان حاجه يدك حاجه من حاجه. وسورتو هاد الموبل بلون صوتوني بزاف على هاد الموبل اللي عندي هنايا بجوجهم من ايكيا. هذا سميتو موبل اليكس بونس اليكس داير ب 1500 درهم، وهذا ب 1000 درهم. ما عقلتش على شنو سميتو ولا لا ريفيرونس ديالو. المهم سي اون كوافوز ما عرفتش والله ما عرفت شنو سميتها. صافي دونك هادشي غادي يتغسل، المهم ماشي دابا. انا غادي نخوي هادشي كامل غادي نمسحو. هاد المنظر هذا اللي يوريكم هذا اللي يوريكم شنو فيه، اي حاجه كنحطها فيه، لي زاكسيسوار، الماكياج، لي سوان، فريمون كلشي. دونك خصني نرتب هادشي. هانتوما معايا. دوك لي بيوتي بلاندر ولا دوك لي زيبونج باش كندير لونتيسيرن و فون دو تان. شنو كندير جيل دوش. هنايا الماء دافي غالب عليه شويه ديال السخون، كندير شويه جيل دوش، وكندير قطيره فريمون قطيره ديال جافيل. صافي نخليهم يرقدوا واحد 15 مينوت بحال هكا. عاد نرجع صافي. فاش كنرجع كنبقى ندير لهم غير هكا بيدي كيتحيد منهم داك الوسخ اوتوماتيكمون. كنشللهم صافي هما نقيين. لا كوفوز خويتها كامله. هاد لا كوموند فريمون تخوات. دونك دابا غيبقى لي غير نمسح المرايه ونمسح هنايا. فوالا دونك غادي نستعمل غير اجاكس، وهذا كيخرجوا ليا فريمون مزيان. المشكل مع هادو فاش كنغسلهم ما كيخرجوش نهائيا، كيوليو فيهم واحد الطبايع بحال ديك زعما ما ناشفينش. والمشكله انني ما يمكنليش نمسحهم باسكو فيهم هكا داكشي صغيور. دونك جو بريفير انني نغسلهم هكا بحال كنغسل الزاج، ولكن مع المده تيبقاو يضبوا. بحال دابا غير هادي ديال كوطون ديسك شوفوا كي ولات ما بقاتش بغيونط، ولات مضببه. سينو هاد لي ميبل باش كنمسحهم هكا بزويف فازك فيه شويه ديال الماء وهذا وثاني كروه تنعصرو فريمون مزيانين. تيكون تقريبا ناشف غير هو فازك باش يحيد ليا الطبايع داكشي. ولكن لو بلون راكم عارفين فريمون الطبايع تيبقاو مطبعين. شنو كندير؟ كناخذ ديسولفون وكناخذ كوطون ديسك وكنمشي لهذوك الطبايع بشويه فريمون. دابا كلشي تمسح باقي ليا هذه مازال ما قصتهاش، مي هادو المجرات كاملين راكم عارفين الطبايع ديال فون دو تان ديال العكار غير كتقيسها فريمون. مشكله البيض مشكله عويصه اشاك فوا تنمسح، مي دابا صافي مسحتهم كاملين فريمون. تقولوا يلاه
يلا جديد ما بقات فيه حتى شي طبعه، دونك باقي لي غير هنايا هذا المجرد حتى هو خصني نخويه. دونك نستف هنايا شنو كندير فريمون غير ليسونسيال ديال داكشي كوتيديان. دونك الماكياج فريمون اللي كنستعمل اولا سورتو لي سوان اللي كنستعمل شاك جور ما كنكثرش عليا. وهاد المجوره هنايا راه عندي فيهم الماكياج الاخر لي باليت وداكشي. المهم شاك جور ما كنستعملش لي فاغا بوبيير وبريسك ما كندير حتى شي حاجه. دونك مره مي كنحط هذاك الشيء اللي كنديرو سوفون كنحطو هنايا. هاد المجير هذا عرفتي شنو لقيت فيه؟ الروينه فريمون الروينه. دونك غادي نحيد هاد الطابي هادي اللي عندي هنايا نسوسها ونمسحو وعاد نرد كل حاجه. صراحه ما كرهتش غادي نمشي ناخذ دي رونجمون دوك السليلات باش ندير لي ماسك بوحدهم مع لي كوماج وداكشي باش كلشي يبقى منظم. حكات هاد الشرجم وهاد الشيء مع الشرجم عرفتي كبير تبارك الله شاد من القنت حتى القنت فريمون تياخذ الوقت. سيقات هنايا حيدات ديك الزربيه تنسوسوها وتنشف الدنيا عاد نردوها. المهم مازال هنايا شي شويه الروينه راكم عارفين. ايوا صافي المهم حنا غاديين بشويه بشويه. شدي واش على حالتي جيت باش نلحق بلا فيديو شفتوها البارح. دونك فوالا يلا بوبليتها في يلا اكسبورتيتها وغادي ندوز دابا باش نقادلها لامينياتور وكلشي باش تطلع لكم ان شاء الله اليوم مع جوج ديك 6 7 بحال هكاك. المهم راه عقلي مع الميناج وعقلي مع يوتيوب صافي. دونك قاد لا مينياتور لو تيتر وكلشي وعاد ابري نرجع نكمل لو ميناج باسكو دابا هي دخلت للدوش من سالينا الصالون كامل. لا شامبر كلشي تاعي ساليناها بالدريسينغ بلا سال دو بان ديالها. دونك تسيقات كلشي وهداك ناضي. دابا غتمشي لا سال دو بان ديال زانفيتي ويبقى لنا واحد دو شامبر يمكن ما غاديش نقيسهم اليوم نخليهم حتى لوطخ جور بحال تفوكاليزي شي شويه على الكوزينه. راكم عارفين صافي بوكو دو طون خص الثلاجه تغسل خص البلاكارات يتمسحو البالكون حتى هو اشاك فوا كيعمر بالغبره واخا انايا ما نمسح دونك خاصو حتى هو شي تسييقات على هكا. وعندي لا ماشين في البالكون دونك خصها تمسح داكشي دغيا كتعمر بالغبره مع بيضه صافي. دونك غيبقاو ليا كما قلت لكم دو زوطخ شومبر غنخليهم حتى لابخي ويبقاو ليا البلاكارات فين دايره الحوايج داكشي كله خصو يهبط لي عاود يتعاود في الطول ان شاء الله. دونك هادشي كامل غادي نخليها لونطخ فوا ان شاء الله صافي. المهم بعدا حنا كنقصو هادشي اللي كاين. دونك قادره نبداو نرجع معكم. الكاليتي ديال التصوير غادي تبدل. دابا زيد التليفون ديالي باسكو سالينا الميناج وكلشي ما صورتكمش الصراحه بزاف باسكو صافي عييت راكم عارفين يدي بيديها حتى كتسالاي الحمد لله. المهم سالينا داكشي كامل اللي كان خاصو يتسالى اونتر طون جاو عندي لي بارون ديالي وحنا يلا خارجين. دونك هزينا معنا ماما بابا خلاص مشي يشوف شي صاحبو في واحد كلينيك هنايا وانا وماما غادي نمشيو لديك ريحانه ما عرفتش كتعرفوها ولا لا بحال واحد السوبر مارشي فيه الماعن وداكشي نضربوا فيه دويره عاد ابخي نشوفوا شنو نديروا. دونك هانتوما معنا دابا حنا وصلنا. ها هو داك المغازان اللي كنهضر لكم عليه ها هو الريحان سوق ممتاز. جو سي با واش تعرفوا فين جا في هذا الشارع هذا. في الجهه ديال المكياج كل طبقه ولا كل بلاصه فيهم عندهم بزاف ديال الحوايج الماعن المكياج فريمون كلشي.
شغل زوينين ب 25 درهم صغيورين. كاين هاد الميسيلير جديده ديال نيفيا ديال او 2 كيعاودوا عليها زوينه، واخا كاينين شي وحدين اللي ما ولمتلهمش لابو ديالهم. صافي المهم هبطنا هنايا بلاصه لي برودوي سانيتير. المهم اي حاجه كتشهاوها راه كاينه هنايا، داكشي ديال التسياق المعان باش كتغسلوا داكشي. هنا هاد ليطاج عاوتاني فيه داكشي ديال لي جوي ديال الدراري الصغار. ودابا هنايا هادو بلاصه الماعن. شوفي هادو شحال فنين، هادو ديال اسويتو وتحطو هكا. هما الشكل غزال والله الا زويون. هادو ب 85 درهم. كاين هادي اينوكس ب 65، وكاين هادي الخشب حتى هي زوينه 65. صافي خويا هاتك زوين. هاد لي غوطوار فنين 225 درهم ديال اينوكس. هاد الشكل هذا، وكاين هاد الشكل اللي بحال عندي انا في الدار فيه الخشب وهاد ما عرفت شنو هي نحاس. فنين سون تري شيك. هادي 290، هادي 290 درهم. بحال اللي عندي الخشب تقريبا. هادي ديال اينوكس. هادي بشحال دايره؟ 350 درهم. 350 درهم. دونك هادي بحال هادي الغاليه فيهم. وكاين هادو هادوك العاديين خلاص. كاين هادو ديال لي فروي. ما هادي بحال اللي عندي انا كاري فيها 3 ديال الطبقات، ما تصدي ما والو. هادي زوينه فريمون. موديلات فنين ديال هادو ديال لي سال دو بان. شوفوا هادو ب 50 درهم. انا ديجا خديت لي 2 سال دو بان راكم شفتوني. شوفوا هاد لو موديل هذا. المهم هادشي زوين عندهم. هادو كاينين فياتو. علاش كاين الحجيره هادو حتى ديال هذا ديال لا كويزين دير فيها هنايا دوك الحلفه ديالكم. هيا هادي انا اللي عندي في لا كويزين ديال العطريه في هاد لو روز جولد زوينين وما كيتسداوش باسكو هذاك الصفيفيه اللي فيهم من داخل ديال البلاستيك ماشي ديال الحديد. دونك كاين هاد الكرون فورما ب 210 درهم ولو بتي فورما 195 درهم. فوالا فيها 4 ديال الصفيفات. حنا جينا المهم سالينا من داك المغازان سنوصل للدار ان شاء الله نوريكم المشتريات ديالي وديال ماما. وجينا دابا لبوصفيحه ما بابا ياخذوا شي حاجه من هنا. المهم غادي ندخلوا نشوفوا باسكو كتجيني بوصفيحه هي ارخص وحده دائما كنقولها لكم في لي بري وفي فوالا كتلقاي نفس الحاجه رخيصه بارابور لي زوتر مارك بلا ما نذكرهم. صافي دونك جو دي ا توت الوغ. صباح الخير. الوغ اليوم سي لو لوندومان نهار جديد. هادي دابا 9 قبل 2 دقائق بالضبط. الوغ فقت الصباح بكري خدمت راكم شفتوني. المهم ما قدرتش نهضر معكم جافي لا فلان مي صبحت اون تري بون هومور الحمد لله. لي بارون عرفتي البارح دخلنا حتى لشي 12 ونص عاد دخلنا للدار وعاد نعسنا واليوم فقت مع 6. ماما وبابا مشاو اليوم دابا في الصباح قبيله شي شويه باسكو خدامين. دونك جيت غير باش نبارطاجي معكم المشتريات اللي خديت من ريحانه البارح. الوغ غادي نبداو. المهم داكشي كوازا خديت هاد الزليفات هادو اللي حمقوني بزاف. شوفوا لي ديزاين ديالهم. المهم هادشي اللي لداخل ماشي هو اللي برا وفيهم واحد لو تري اندوري هكا اونطوري عليهم زويونين ومقيدين يعني صغيورين زويونين بوغ هكا ديروا فيهم دي فروي سيك ولا اون سوب ولا هذا حتى هكا تحطوهم في الطبيله هكا تحطوا فيهم دي نيم. انا جاوني زعما اي حاجه تقدروا تستعملوهم كوم دي زاسيت كوم دي بول. المهم خديت 6 دراهم. ايماجيني هذه ب 6 دراهم الوحده. الوغ في ايكيا وفي ميزون دو موند المهم بلا ما نسيت لي زوتر نو كانوا فريمون غاليين سورتو هادو اللي فيهم هاد الديزاين بحال هكا لداخل وبرا كيكون مختلف. ابري كنت باغا ناخذ الطبيصلات ديالهم ما كانش في هذا دونك دوكو خديت هاد الطبيصلات هادو حتى هما سي بريسك لو ميم برانسيپ غير هما اونطوري هنايا بلو روج زويونين هكا. خديت هاد الوغ خديت جوج من هاد لو نوار هذا اللي وريتكم دابا وخديت جوج من هاد لو ستيل هكا اون بلو وفيه حتى هو ان تري في لو روج. الباصل كانوا ب 12 درهم للطبسيل.
الوغ كتغسلوا فيها هكا الخضيره وكديروها هكا فوق السريج ديالكم. ها هي التصويره نوريكم هكا لي ليغوم لي قامه وداكشي اللي كتحط. هذه خديتها هذه ب20 درهم. فوالا جاتني زوينه وحتى لا كولور هاد لو بلو او باستيل جاني زوين. ابري خديت هاد السليله ديال لي فروي حيت ما عنديش كاع. جو بونس كو راكم فو لافي ديجا ريماركي ما عنديش فين كنحط هكا لي فروي. كتجي على هاد الشكل هذا كتجي هكا وهكا كتحطوها وهنا كتحطوا لي فروي ديالكم. عجبتني سورتو الي اون بوا حمقاتني بزاف وعلى شكل تفيحه. بون كاين على شكل بواغ وكاين على شكل تفاحه جاتني زوينه. فوالا هي في الحطه كيفاش كتجي. الوغ فيها بحال ريحه زيت العود. ابري هذا ماشي انا اللي خديته ماما غير عندي اليوم المهم حيت مازال عندهم شي شغل غادي يقضيوه دونك خلات هذا الشيء هنايا. الوغ هذه ديال البوطه خلاص. هذه الوغ بوغ هذه حقا خديتها ب 85 درهم. ب 85 درهم وهذه ب 65 درهم. باش ما فاش كتصدي لكم البوطه ولا هذا كيبقى لكم ديك البليصه ديالكم مقيقيه. خديت هذا بشت هذا تا هو ديال الشعر ما عنديش كاع نهائيا. وفاش كتبغيو هكا تشققوا شعركم مثلا هكا بالماء ديال البصله ولا شي حاجه الناس اللي فيهم القشره ولا هذا. المهم جاني حتى الديكور ديالو زويون. 20 درهم. هو كاين على هذا الشكل. كان في لو دوري وفي لارجونتين خديت لو دوري. الوغ ماما خدات هاد بورت اسويتو لا بورت بابيي. فوالا فهاد لو روز غولد راني كنت بارطاجيتو معكم تما. هذا داير ب 80 درهم. فوالا زويون فهاد لو روز غولد. خديت هاد العلاقه اللي كتعلق في الباب ما كتحفروا ما والو. راه كنت ديجا خديت وحده الا عقلتوا عليها مي كانت كلها اون ارجونتي غري عاديه. هذه شفتها في لو روز غولد كنت غادي نديرها في الحمام ديال لي زانفيتي سورتو انك ما كتحفري الباب ما حتى شي حاجه ملي كتعلقيها والباب كيتسد. دونك هذه خديتها ب 16 درهم. خديت هاد لو طابي هادو راكم عارفينهم ديال الحماحم. الوغ هذا غادي نديرو في الدخله ديال الحمام. راكم عارفين عندي الحمام فهاد لا كولور هادي فهاد بحال ان غريباج. المهم راكم عارفين راكم ديجا شفتوه كنقول لكم راكم عارفين. المهم راكم شفتوه في البلوك كيفاش داير الزليج ديالو داكشي. و سي توجور هاد لي كولور اللي فيه هما اللي كنستعمل تقريبا بحال هكا بحال هاد لي شيز ديال لا طابله مونجي. الوغ هادي خديتها ب 70 درهم. فوالا اي دابيتود كنلقاهم غاليين هادو في البلايص الاخرين. شنو خديت اخر؟ صافي اخر حاجه هي هاد المقله وهي اغلى حاجه. غنحلها باش نوريكم كيفاش كتجي. الوغ هاد المقله فيها دو فاس. فيها هاد لافاس ديال لي ستيك باش كيجي عظيم دوك المنظر اللي فيه الشريطات وفيها هاد لافاس هادي الا بغيتيها كتقلي شي حاجه عاديه ولا جو بونس حتى بوغ لي كريب باسكو هادي ما كتلصقش كاع راكم عارفين. اي ما كديريش كاع فيها الزيت اي اون ميم طون كتحيدي لها اليد الا بغيتي تدخليها الفران. اي فريمون ثقيله اليد كتحيد هكا سي تري فاسيل. فوالا هكا فوالا بغيتي تدخليها الفران كتدخليها بحال هكا بحال شي لاطه. بغيتي تستعمليها هكا في البوطه تعمليها عادي وكطيبي عليها على جوج الجوايج. دونك العافيه سواء كديريها من هاد الجهه سواء كديريها من هاد الجهه على حسب انت لافاس اللي بغيتي طيبي فيها. الوغ هذه خديتها ب 210 درهم وفوالا. دونك ما عنديش شي مقيله بحال هكا قلت هذه زوينه. لي ستيك خضيره هكا لا بغيتي تصوطيها ولا هذا زوينه بزاف. صافي هادشي اللي خديت. هادو هما المشتريات فريمون اللي خديت هاد النهار. عرفتي راني فرحانه فاش كتصبحي على الدار نقيه ما فيها حتى شي حاجه وكتقولي اليوم ما غندير والو من غير الغدا. هذيك هي احسن حاجه. اي فوالا دونك باش ما يجيش هذا الفلوق هذا طويل واخا ما سخيتش بكم وما كرهتش انني نزيد نطول معكم صراحه التجمع ديالي ونزيد نخليكم تمشيو معايا في هذا النهار هذا ولكن خفت الفلوق يجي طويل دونك جو سري اوبليجي انني نحبسو اليوم ان شاء الله. اليوم فوالا دابا وفوالا جو سي با واش غادي نعاود نبدا ان اوتر فلوغ نشوف على حساب الانرجي على حساب لا موتيفاسيون. المهم اليوم راني صافحه دو تري بون ميمور الحمد لله. ما تنساوش تتابعوني على الكونت ديالي ديال الانستغرام فين كنتواصل معكم وكنبارطاجيو بزاف ديال الحوايج مع بعضياتنا. الا كنتي اول مره كتشوفيني ما نكرهش انك تاجوتيني سو انستغرام تابوناي معايا في انستغرام
وتصيفط لي ان بتي ميساج بور كري واحد لو لين بيناتنا ان شاء الله اللي غادي يدوم و سا فرا انورميمون بليزير. دونك انستغرام ديالي راه غادي نخليه لكم هنايا. والبنات اللي مازال ما تابوناوش عندي في القناه نتمنى من كل قلبي انكم تضغطوا على زر الاشتراك وزاكتيفي لا بتيت كلوش باش يبقاو يوصلوكم هكا لي نوتيفيكاسيون. وفوالا وصلنا لنهايه الفلوق ديالنا. كنبغيكم بزاف بزاف. غرو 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 بيزو و على بروشين ان شاء الله. تاو تاو.